اول حاجة غديروها طاگيو ليا كاع les mamans اللي واحلين شنو يصايبوا لوليداتهم في ال goûter، ووريوهم هاد الوصفة لانها من اروع ما يكون، سهلة وبنينه وخفيفة ولذيذه بزاف بزاف بزاف، وزائد انها فيها قيمة غذائية كبيرة. التمر مع العسل والزبده والزويته النباتية نطحنهم تيوليو pommade. البيض غادي نخفقو بال batteur ديال la Macom اللي فيه 5 ديال السرعات، اللي تقدروا تطلعوا به البيض، تقدروا تخفقوا به اللي بغيتو. la crème كيطلع من داك الشرف، وتقدروا تشوفوا story من تقدروا تشريوه لان الثمن ديالو جد مناسب. غادي نخلط ما بين البيض والخليط ديال التمر ونزيد ليهم الحليب ونعاود نخلط، كنزيد القمح الكامل ونعاود نخلط، واخيرا غادي يبقى ليا الكركاع، شوية ديال ال cookies chocolat، معليش تقدروا تبرعوا عليهم به، وفي الاخير معلقه ديال الخماره. وهذا الشيء كله غنديرو في des moules بحال هكا ديال المافن، ندخلهم للفران على درجه حرارة 180 لمدة ديال ثلث ساعة، واستمتعوا كيجيو تيحمقوا بصحتكم وراحتكم. خليو like على الفيديو، بارطاجيوه مع كاع صحابكم، وتبقاو ليا على خير.